برضو من ضمن الثقافة اللي لازم نطلع عليها بتقوم بيها جهات مختلفة في الدولة، من ضمنها الهيئة الدواء أو هيئة الدواء المصرية وجهت رسالة للسيدات الحوامل بتحذرهم من 6 أطعمة مضرة بالنسبة ليهم في فترة الحمل، ونبهت عليهم بضرورة الابتعاد عن تناول مجموعة من الأطعمة بالتأكيد لازم إن هم يبعدوا عنها، ومهم جدا اللي يكون فيه وعي من الحامل في التوقيت دي. هو مبقاش فيه وعي، هو فيه اكل. يعني خلينا وعي نوعيها، خلينا نوعيها. ما تاكلش ايه وتاكل ايه برضه. كمان هيئة الدواء طلبت من السيدات الحوامل ضرورة استشارة الطبيب المختص أو المشرف على الحالة في حالة لو عايزة تاكل أكلة معينة في وقت يعني ممكن يكون الوقت ده فيه قلق أو خوف على الطفل أو البيبي. وعلشان نعرف أكتر بقى عن الأطعمة اللي حذرت عنها هيئة الدواء، تعالوا نشوف الانفوجراف ده ونرجع بسرعة.